دابا غنشرح لكم بالضبط كلشي باش تعرفوا شنو كاين، حيت انا ما عمري ما كذبت. ماشي هي. المهم الحمد لله، ان شاء الله صباحكم مبروك، نتمنى لكم الرزق والتيسير. شوفوا الخير سيدي ربي هو تشتت عليا. هذا يلاه الصباح طالع، شحال سخون الحال، بنادم غادي وكايناش. قلتو ما شفتوش جهنم كي دايرة عند سيدي ربي؟ ما شفتوش اللي ما دار شي خير في حياته واللي ما كانش مزيان مع الله ومع والديه ومع الناس؟ مازال ما شفتو حساب الله كيفاش غيكون والحرارة كيفاش غتكون. جهنم راه تكون كثار من هذا الشيء، عرفتي؟ الحرارة النيس، سبحان الله، الشمس طالعه من الاول. هذيك سيري شكون داها فيك؟ عرفتي كيفاش كيسلموا عليا الناس؟ راه واحد المتتبعه ديالها، عرفتي الناس واش كيتلاقاوني، اش كيديروا عليا؟ يا الحبيبه، يا الكبيده، يا بنت الغربه. المهم خديت خبيز ديالي ديال الريجيم، خديت واحد دانون كيعجب جداتي تاع الحامض، ها هو صافي، وواحد الوريقه مشيت جبتها. والجو راه تقلب، ما فهمتش. شوف الجو كيفاش تقلب، ما عرف علاش ولات العجاجه والشتا غتصب. ولي ولي ولي، وغادا عند جداتي كتشرب قهوه، غادي شوفها تخرج. عند جداتي الحبيبة جبت لها دانون ديال الحامض، كتحمق على دانون ديال الحامض. صافي ماما، انا طالعه الكبيده ديالي. لا حبيبه يا الفنه، جبت لها دانون ديال الحامض، ها هو، كتموت على دانون ديال الحامض. ها سير الفرحة دابا كيفاش دايره. فاش شنو رجعت للدرات القدامين ديالي، دراتي القدام، حيت ما لقيتش هاد الالوان. مشيت عند مول البازار ما لقيتش عنده الشيبي، كاع اللوينات اللي بغيتهم بالصيف ما كاين. شوف انا غير sac à dos السردينه. مرحبا. Me compro yogur del limón, lo que te gusta siempre. Del limón tiene un sabor. Si eso que me trae la hija. قالت لك راه كتجيب لي بنتي دانون، ودابا حنا جبنا لك دانون ماما. Eso tiene que comprar un café. هذا تا هو ماما، تا هو بنين. مسكينو بغيت نجيب يدي خاويين. Esto de limón, solo el limón. Mira el limón. Pues esta noche me comeré uno. Y tú le gusta siempre, Pero ¿no? antes de tomar el café, Ah. vamos a ir, si te parece bien, que nos ido a aquella verdulería que fui contigo grande a comprarme fresas, Vale. que no tengo ninguna. Y me he picado a la fresa. Me pongo de comer fresas Pero ¿por qué, mamá? ¿Qué pasa, fresa? Porque me gusta, ¿eh? Ah? Pero te lo comprara. Te lo compro nunca hasta ahora. قالت لك بغيت نموت على الفريز، ما نقدرش نقابله به، خصني نمشي نجيب الفريز، نمشي نديها دابا تجيبو. صراحة نخلي التقضيه ديالتي عندها حتى نرجع نوصلها للدار عاد ندي التقضيه. لا خارجين نشربوا قهوه. Ah, me ha llamado. درت هاد البياسه هادي، قالت لي مالك؟ قلت لها فيها حبوبه. Te baja, no sube. Seguro. Abre ماما، abre. نديها تشري الفريز والعنب، انا ناخذ. وشي؟ Vamos, claro ماما، غادي نمشي ناخذ. Oh, malo. ما قدرت كاع نضحك بالحبوبه. Igual nos quedamos enganchados. عرفتي الفرحة دابا اللي فرحانة وانا معاها. صافي حنا سدينا، estamos cerramos puerta. Ah, que vaya solo malo. الحبيبة ديالي يا الكبيرة، نديها تشري الفريز، compramos fresas, uvas. No, yo la fresa. يا طوبا la fresa ما عندهاش Pero الصابون. yo no tengo que pelar la fruta ni nada. No puedo comerla yo. Porque lleva el hueso muy duro. عندك الحق ماما. ¿Me has oído, no? Que he comido. Me hace gracia. كيعجبها حيت كي قالت تبقى عند هاد الحمد السنان بحال كيبقى زعما ما نعرفش فيه، ما فهمتش، زعما كتاكلو كيعجبها واخا ما فيهش المذاق. ديري هنا. ¿Cómo te hago sopa? جينا لواحد القهوة كنا كنجلسو فيها شحال هادي، غسلت يديا، ها هي جالسه، شفتوها؟ كنا كنشربو قهوة يمات احمد. Mamá, ¿qué quiere beber? Me lavo la mano porque como compramos ahora. Mamá, ¿qué quiere beber? حنا كنشربو القهوة ديالنا. قالت لك ما نقدرش ناكلها بوحدي، tú no puedes salir conmigo. Tú estás guapa, قالت لك coño. ما نقدرش ناكل بوحدي، وقسمتها لينا انا وياها. Se lo digo a cualquiera que me encuentro de ti, lo que eres. Guapa, buen tipo, que esto, que lo otro. ماما tú muy guapa، انتي زوينة ماما بزاف. خلصت عليها القوق والمشماش، تخضات شوية ديال الخضرة خلصت عليها، حلفات قالت لك والله لا خلصتيها. Yo tengo pan que me trajo mi sobrina. Sí. Un pan pequeño de payés que dice. ¿Me entiendes cómo es? Sí. De aquello de yesca. Sí. Mamá. No. قالت لك والله لا خلص الحساب، صعبه. شوفوا كتسناني، شوفوا. كتسناني تنمشي. شوف شوف، يا ماما يا ماما يا ماما. Adiós mami، مواح عليك حبي. سكينة دارت لي مواح. ويلي ما تشوفوش هنا، كلشي كيقول لي مالكي. دقدقت دقدقت، بقينا كندورو، سير هنا سير لهيه. شوفي يا اختي، شوفي شوفي شوفي، تقديت شوية ديال الخضرة وانا معاها. شوفوا فين كنبان غير ثلاثة د المرات. عندها بعدا هي خرجتها، ضربت بها دويره، فوجنا، سلموا علينا الناس، الحمد لله. تحياتي لاحلى مصطفى والناس ديال كازا، وتحياتي للمتتبعات اللي تلاقيتهم في هذا الشارع بالضبط. لقيتوني غادا عند المحاميه كتسناني. المهم دابا ما غاديش ندويو داكشي، ولكن غادي ندوي من بعد ان شاء الله. غادي ندوي نقاد المسائل ديالي وغندوي. شوفوا الدموع، انتم بالنظر الدموع ما بغاش يحبسوا. لقيت المحاميه مشات تفطر، ما كاينش. شوفوا الدرا كيدير بلا ما تشوفوا، الحال سخون. المهم معليش. لقيتوني جيت عند مرات احمد، جبت هذوك الحويجات اللي بغات والسراول اللي قديتهم لها. عرفتي تبارك الله التعامل مهليين فيهم. شوفوا وجهي كي دايرة، نقولي وليت 6:45 وانا كنجري. Hola، شوفوا شنو جبت لها. جبت لها هادو، كتحماق هي على هادشي. ها جينا نشربوا قهوة في الصالون ديال الانتظار. شوفوا القهوة كي دايره، ناري غير الحليب بوحدو واقيلا. مشكلة مع جداتي، البارح باغا تموت على الفريز، قلبنا الحوانت كتبكي بغيت الفريز. شوفوا دابا جبت ليها الفريز باش نحطوا لها ونمشي بحالتي، تابعني الشغل، راني من الصباح وانا خارجه والو ما كايناش. شنو غادي ندير لهاد الفريز؟ واش نديه للدار حتى غدا نجيبو ليها ولا ما فهمتش، ولا نخليه عند الجيران؟ ما عندي حتى حل غير انني غادي نخليه لهاد الشهر هادي. سمعتوني؟ غندق عليهم ونعطي لهم ونمشي، حتى ما نقدرش نتسنى. درت لها واحد المفاجاة ما طيح لكم على بالكم. الجاره ديالها dominicana فن، الله يعمر لها الدار. عطيتها الفريز وعطيتها داك التريكو اللي شريت. ولي ولي ما وريتكمش التريكو، حتى غدا ونوريه لكم. عطيتها داك الشيء، قالت لي غادي نقز من جهة الشرجم ديالها وغتدخل الكوزينة وغتحط ليها الفريز. يعني دابا جداتي ملي غتجي من الزنقة غتدخل الكوزينة غتلقى ديك الكوربه ديال الفريز وغتلقى تريكو اللي شريت ليها. عرفتي واحد الشعور واعر هكاك، احسن ما انني نعطيهم ليها، حيت دابا انا نبقى نقلب عليها، انا ما عارفاش فين كاينه. تبارك الله عرام القهاوي كتمشي ليهم. احباني يا ربي تكونوا بخير وعلى خير، صحة جيده. غادي نحط لكم هذا الفيديو هذا باش نوضح لكم بزاف ديال الحوايج، لان ما يمكنش باش تكون القناة ديالك ما شاء الله فيها 200 و 300 ولا 200 و 300 230 230، ولي قناتي ما عارفه شحال فيها. المهم ما بقاو على 300 الف القناة ديالي. ما يمكنش هاد الناس كاملين اللي كيتابعوك واللي كيشجعوك واللي واقفين معاك في اي حاجة واللي شنو ما حطيتيه كيحبوه ويحبوك من الاول لدابا. خصوصا كاين الاحبة، كاينين نتوما بزاف ديال واحد الفئة اللي معايا من قديم الزمان، اللي كيتسناو فيديو ديالي غير يتحط. انا عارفه هذا كيتسمى حب حقيقي. كاينين مواتي، كاينين خواتاتي، كاينين خوتي الدراري، كاينين بواتي. كنقول لكم الله يحفظكم والله يعطيكم صحيحتكم، عواشركم مبروكه، ويا ربي تنجح وليداتكم كاع. اللي قالت لي في الدوا دعي معايا، بغيت ربي يسهل عليك باي حاجة بغيتيها. شي انا كنت غادي نبارطاجي الحياة ديال الكذوب ونكذب على الناس ونتفلى عليهم حكا باش يشوفوا ليا فيديو وكذا. انا اول حاجة خصكم تعرفوا واحد الحاجه، الناس اللي عارفيني مباشرة انا فاش كنحط الفيديو كاع ما كنشوف الفيديو طلع ما طلعش. انا شنو كنشوف؟ كنشوف الحب ديال الناس. اللي كيبغي يشوفك راه كيتفرج فيك شنو ما حطيتي ليه، واللي كيتيق فيك راه عارفك اش كي دايره، اللي ما كيتيقش فيك راه بطبيعة الحال كيكون ما مابونيش عندك وكيكون ما عارفكش. واحد الفئة تقريبا واحد الهجوم كبير، دوك الفئة لقيتهم كاع ما ابونيين عندي، حيت انا كنشوف اللي داير لي abonné وكنشوف اللي متبعني بصح. باش كنعرفو متبعني كنمشي للكومونتيرات ديالو كنلقاه عام ولا عامين ولا 3 سنين هو كيكومونتي، يعني كنعرفو déjà قديم وما abonné عندي. اللي كنلقاه يلاه 2 سوايع ساعات المكانة مثلا ال compte ديالو فيه غير commentaire يلاه يومين 3 ايام، كتعرفي هذاك بانه جديد وما مابونيش عندك، وحتى لا تابونا غير باش يعاير. تزوجات في فرنسا وطلقات وما دارتش الاوراق وفهمتوا، يعني ما كاين والو. OK ما عليناش. العائلة ديالها سميتو طلقوا الديور ديالهم، كل واحد فين مشى، تفرقوا، شي يسكن هنا شي يسكن لهيه، يعني ما بقاوش مجموعين. هي ما لقاتش مع من غادي تبقى، ما لقاتش مع من تبقى، كانت باغا تمشي ترجع للمغرب، كانت باغا تمشي بحالها صافي بلا اوراق بلا والو، قالت نمشي للمغرب بحالي. تواصلوا معايا قالوا لي شوفي كي ديري ليها، زوجيها لاحمد، بما ان راجل كبير محتاج اللي يرعى به، وهي تقريبا ظروفها صعيبة بوحدها، العائلة كاملة تفرقات، كل واحد فينا مشى، ديري فيها خير استقبليها عندك، يتزوجوا، هي ترد له البال هو يرد لها البال، ويبقاو يمشيو عند المراة ديالو يطلعوا عليها. الناس اللي كيقولوا لي المراة ديالو المراة ديالو، احمد راه مطلق من المراة ديالو، المراة ديالو من نهار اللي جاو داوها لدار العجزة راهم مطالقين كل واحد في جيب، ومرتو كتقول له تزوج شي وحده ترد لك البال. يعني مرتو كانت مسكينه طامعه ان شي وحده تزوج بيه وتبقى تمشي عندها وتطلع عليها كصحابها، غيوليو عائلة ديالها. هي كصحابها غير شافتني انا هكا كصحابها كلشي بحال بحال، صحابي هي كاملين حنا كنا دايرين هكا، يعني عطفت عليها انا ومن الاول والاخر وانا معاهم. كصحابها راه حتى اللي غتزوج باحمد راه غتكون بحالي، هي ما عارفاش راه كاين بنادم وكاين في بنادم. واخا. ديك اللي قالت لك مالكي مع المغاربه، وعلاش انا هضرت المغاربة خايب؟ واش انا قلت لك المغاربة خايبين؟ اختي راه النصرانية اللي كنمشي نكري لها كتعرفني مغربيه، كتقول لي marocaine ما نكريلكش، كتقول لي ما نكريلكش، كتقول لي فيكم المشاكل وما كتخلصوش الكرا. اش غنقول لك؟ راه حوته كتخنش الشواري. مالكي بغيتي تضربي الشمس بالغربال؟ حنا راه هضرنا غير على واحد الفئة اللي كيديروا المشاكل، ما هضرناش حنا على الناس كاملين. واخا نوضي انت. لبسات حوايجها، جات معاه وبقاو ديك تبقى تهضر فيها قوة الهضرة وداك الشيء. بقاو معطلين في الطريق، جا وصلوا لقاو مول الدار مشى. عيط لي مول الدار، قال لي راه ما جاش عندي، قال لي راه خليني كنتسنى، راه ما جاش عندي. فاش عيط ليها قلت لها فينكم ما فينكم؟ قالت لي راه غادا معاك. قلت لك ما تمشيش معاه، يا قلت لك هو يتلقى مع مول الدار بوحدو باش يدوي معاه. قالت لي لا، انا ما نخليهش بوحدو، لا كذا. صافي، قلت لها من اليوم ما تعرفوني ما نعرفكم. هذا هو الخلاف اللي ساليت انا معاهم، ماشي على شي حاجة اخرى. ولا انا قناتي طالعه بلا حتى واحد، قناتي طالعه بلا حتى واحد، حيت هاد القناة ديال بنت الغربة كنبارطاجي فيها الحياة ديالي. ملي كيبان معايا شي واحد كيبان معايا كأن طرف كنعرفو، عائلتي، الناس اللي محيطين بيا. داكشي باش كتشوفوا جدي وجداتي من الاول هما معايا قبل ما يدخلوا، يعني قبل ما يدخل كحل الراس بيناتنا وخسر العلاقة ديالنا. يعني من الاول راكم شفتوا كنمشي عندهم بحال عائلتي، كنشوفهم كيبانوا معايا من قديم الزمان. يعني ماشي قناة عاد نتسنى تجي هي راه غنصورها باش نطلع بها انا اليوتيوب. اليوتيوب طالع بها ولا بلا بها. كنبارطاجي الحياة ديالي بوحدي مع الناس اللي قسم الله، اللي خايب اللي زوين. صافي، بكيت، ضحكت، تشوشت، طلقت، كنت في الزنقه، كلشي بارطاجيتو. السيدة بقينا كنجريو على الزواج، بقينا كنجريو على الزواج، ما جابتش الوراق ديالها، الوراق ديالها ديال المغرب ما جابتهمش. هنا ضروري الوراق، ايوا ديك les extraits داكشي كامل. مشينا عند المحامي، مشينا عند، ما خلينا فين مشينا، مشيت عند ال notaire باش تزوج. هنايا ما كاينينش ال rendez-vous ات ديال الزواج نهائيا، ما كاينينش. مشينا عند ال notaire، قالت تعطيوني 1000 1800 اورو، 1800 اورو. قالت نشد لهم rendez-vous على 6 شهور. ملي سمعوا هما الفلوس ما بغاوش، لا هي لا احمد ما بغاوش يخلصوا باش يشدوا rendez-vous بالفلوس. ثاني حاجه، ما عندهاش الورق اللي غتجيب من المغرب. ثالث حاجه، كان عندها déjà شي حاجة في المغرب. هادشي ما غندويش فيه، ولكن الا جا الوقت غندوي فيه. عندها شي حاجة في المغرب، شي مشكل مازال ما فكاتوش، يعني ما غتقلاش تزوج به نهائيا هنايا. انا فاش مشيت ديتها عنده، انا مي عشت معايا هنا يومين ولا 3 ايام كرهت راسي، انا كرهت راسي. عمركم شي واحد كتاكلي معاه وكيحسب لك الدغمه؟ انا كناكل كتقول ناري ناري شحال كليتي، ناري ناري شحال كتاكلي، ناري ناري شحال كتقضاي. واش انا جبتك باش نوقف معاك ونعاوناك وديري شي حاجه؟ علاش ترجعي شي حاجة ديال لقمة الخبز؟ من 7 الصباح وانا في الزنقة دابا، اقسم بالله انا من الصباح وانا كنجري، الى رجليا دابا كيزدحوا بالعيا. التماره اللي كنضرب بوحدي، تجي وحده تحسب لي انا الدغمه. قلت لها شوفي، غادي ديري شهادة السكنه، غادي تمشي ترجعي لفرنسا بين ما نشدوك ال rendez-vous الزواج، واجي تكتبي معاه. السيدة منين جات شافت الراجل قالت والله ما تفرق عليه. هي déjà اصلا جاية باش تلصق، يعني ما تفارقش معاه، حيت هي déjà عارفه ال plan ديالها، تبعتنا في اليوتيوب، عارفه الكبيرة والصغيره. يعني السيدة جاية دايرة programme. قالت لك انا ما عنديش الورق، ما نقدرش نرجع لفرنسا، يعني غنولي غادا جاية لفرنسا غيشدوني، نجلس معاه. قلت لها من الصواب والادب ما يمكنش تكوني معاه في دار وحده. مشيت انا عند احمد، قلت له انت غتبقى تبات عند جداتي، خليها بوحدها. قال لك صافي OK. منين جاي يمشي عند جداتي قالت له لا، ما تمشيش، بقى معايا، ما عندك فين تمشي، نبقاو انا وياك عايشين بجوج في دار وحده. صافي، شدت الراجل معاها في الدار. ملي قالوا لي راه حنا بجوجنا في الدار غنبقاو، قلت لهم الله يعاون. صافي، خرجت رجلي انا، حتى حاجة ما عجبتني باش تقولوا لي لا انت مشاركة معاها وانت مشيتي ديتيها عند الراجل وكذا. انا ديتها على اساس جات على اساس دير شهادة السكنة وتمشي، ولكن السيدة منين جات ضربت لصقت، ما بقاش باغا ترجع، حيت اصلا جا هذاك الشيء عادي انها تعيش مع راجل. ثاني حاجه، انا مع احمد دايرة بزاف ديال الوثائق كما كتعرفوا. دايرة الوثيقة انه كيبان معايا في اليوتيوب بخاطرو، دايرة وثيقة ما عمرو عطاني شي حاجه، دايرة بزاف د الحوايج، دايرة ورقة كنخلص الكرا ديالي لراسي، دايرة فيديوهات، دايرة كلشي. يعني انا احمد مصفيه، انا وياه مصفيين، لا هو ولا انا مصفيين حنا، فهمتوا؟ صافي، هادشي اللي كاين، ما كاين حتى حاجة من غير هادشي. انا ما عمرني كذبت وما عمرني بارطاجيت شي حاجة ماشي كاينه، يعني شي حاجة ما كايناش. كما كتعرفوني من الاول ما تعرفش نكذب. لا بزاف تيكتبوا ليا في دوا كذبي، غا كذب كذب الكذاب ونسان. راه كنقول لكم دوك الفئة اللي سبيتوني في هاد العواشر، راه ربي كيشوف، ربي كيشوف المظلوم. على اخر ايامي انا وعلى الثمن اللي ضربت كاملة نجي انا نبقى نكذب في الفيديوهات وفي اليوتيوب؟ علاش انا عايشه في المريخ؟ عايشه في المريخ؟ غير انا بزاف د الحوايج باش نهضر فيهم.